المصريين والتونسيين والمغاربة اللي مستشفاو في الهزيمة والله غير تاعنا. نقول لك حاجه، تستشفاو ولا ما تستشفاوش، حنا la Coupe d'Afrique هذيك ماهوش راح يجيبها تبون باش يبيعها ناكلو. هذه حاجة الاولى. حنا الحمد لله حنا عايشين بلا coupe ولا بلا la coupe. حنا بالعكس، حنا نزيدوا الماء للبحر. حنا دوك يجوا الفريق الوطني، الا ما نجحوش، الا نجحنا حاجة واحدة اخرى، الا ما نجحناش ولا غير يزيدوا يدوا دراهم. وحنا ما ناش موالفين. سمحوا لي، كاين بلاد ونهضرها ونعاود، المخزن هضر مع الفريق تاعو قال له لو كان ما تنجحوش في كاس العرب والله غير كل واحد يحكم الطريق تاعو. حنا لا لا، بالعكس، حنا لا ما نجحناش، والله والله نهار الخميس ان شاء الله باذن الله الا نجحنا درنا 2-0 ولا 2-1 راح نحتفلوا، وإلا ما نجحناش والله غير راح نحتفلوا، parce que حنا la Coupe du monde، la Coupe d'Afrique ماشي vraiment زعما نبيعوها باش ناكل. والمحللين تاع مصر نقول لهم عيب عليكم، حنا يدنا اليسرى واليمنى عليكم. وتوانسه عيب عليكم، نقولها لكم والله غير عيب عليكم. كاين حبيبات هكذايا ممكن راهم يدعموا في الفريق، لكن الاغلبية تستشفوا في الجزائر. بالعكس حنا سند ليكم، حنا نهار طبطبوا علينا تلقاونا، حنا تاع شدايد. والمراركه نقول لهم انتم الخير اللي درناه فيكم والله ما بان. ما بيناش Coupe d'Afrique، حنا بينا حبينا الوطن ديالنا نشوفوا في العلالي هذا. ما نديروا بها والو Coupe d'Afrique تاعكم ماشي ناجحة الدورة. وحنا سامحني، وحنا كاس العرب راهو يدور هنايا، ما يهمناش، ما يهمناش، والله ما يهمنا. وكاس افريقيا الا جبناه جبناه، ما جبناش كيف كيف، مازال عندنا فزنا بحب الوطن Coupe du monde ان شاء الله يا رب العالمين. وعندنا فريق ما شاء الله، ربي يحفظه وربي يستر الجزائر. ونقول هذا message لرئيس الجمهورية تبون عبد المجيد، نقول له ربي يحفظك، وسعيد شنقريحه نقول له ربي يحفظك، وكاين وزير السعادة جمال بلماضي نقول له ان شاء الله ربي يحفظك.